السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنبدأ نشتغل مع بعض Chapter 1 بعنوان Some Basic Definition. أول chapter في الستات بيتكلم على بعض ال definitions أو التعريفات. هنبدأ كده بأول جزئية هي تعريف ال statistics أو علم الإحصاء. ببساطة هو بيقول لي is the science of collecting data, organizing, presenting, analyzing data. Number 5 interpreting data to make effective decision. هو باختصار العلم ده بيعمل الخمس وظائف. أول حاجة collecting data هو المسؤول عن جمع البيانات. organizing it بيرتبها. presenting وبيعرضها. وanalyzing it أو analyzing data بيحلل الداتا دي عشان في الآخر ناخد القرار أو نعمل effective decision. ده بالنسبة لتعريف ال statistics. طيب بيقول لي برضو إن ال statistics help us to make intelligent judgment and informed decision in the presence of uncertainty and variation. يعني علم الإحصاء هو بيساعدنا إننا نعمل أحكام كويسة intelligent judgment و and informed decision وقرارات بتكون مترتبة in the presence of uncertainty لو الفينومينا أو الظاهرة اللي أنا بعمل لها تحليل دي بتكون uncertainty يعني غير مش متأكد منها. Also, statistics provides a set of tools to extract and understand information resulting from experiments. هي statistics أو علم الإحصاء provides us أو بيقدم لنا مجموعة من التولز أو الأدوات اللي من خلالها إحنا بنعمل extracting أو بنستخرج الانفورميشن اللي غالبا ما بتكون نتيجة للإكسبيرمنتس أو التجارب اللي إحنا بنعملها. It provides a way of gaining new insight into the behavior of many phenomena. هي وسيلة برضو تعرفنا كتير قوي عن الظواهر many phenomena. ندخل لمصطلح تاني اللي هو الاكسبيرمنت يونت. باختصار هو عبارة عن an individual or object on which variable is measured processing the information that we need. أول ما ألاقي كلمة experiment unit هي حاجة من اتنين ملهمش تالت، يا إما individuals أشخاص يا إما object حاجة أو شيء on which variable اللي من خلاله ال variables أو المتغير بيقاس. طب إيه تعريف ال variable؟ A characteristic that change over time and are for different individual under consideration. Variable equal data equal information. هو على طول من اسمه كده variable هو متغير. يعني ايه؟ دايما الخواص بتاعته ان هي change بيحصل له تغير over time مع الوقت. كل ما الوقت بيعدي كل ما الفاريبل ده بيتغير. examples للاكسبيرمنت يونتس والفاريبل. أول مثال هنا بيقول لي the weight of 15 students. يبقى الاكسبيرمنت يونت قلنا هو يا إما شخص يا إما شيء. طيب يبقى الاكسبيرمنت يونت هنا هو الستودنتس الطلاب. طب إيه بقى الحاجة اللي هو بيقيسها هنا؟ هنا بيقيس الويت the weight of 50 students وزن ال 50 طالب. طب في المثال الثاني the cytolic blood pressure for 100 patients. هو بيقيس الدم أو ضغط الدم ل 100 مريض. يبقى هنا الاكسبيرمنت يونت هيكون ذا بيشنت. اما ايه الفاريبل اللي بيحصل؟ الستاتيك بلاد بريشر. المثال الثالث the profit of 30 companies يعني الارباح ل 30 شركه. هيبدا هنا يتكلم هنا بقى مفيش اشخاص، هنا بيتكلم عن ان الاكسبيرمنت يونت هي الشركه او الاوبجكت ذا كامباني. طب هو بيقيس ايه؟ بيقيس البروفيت او الارباح. The level of education of 25 employees. يبقى خلاص بقى عرفنا الاكسبيرمنت يونت هيبقى هنا الامبلويز والفاريبل هيكون الليفل اوف education مستوى التعليم. هنبدا نفرق دلوقتي ما بين
two important definition اللي هو ال population والsample. بيقول لي population will define the collecting of all ومتلونة بلون يعني مختلف objectives, elements or units that contain information about one or more characteristics of interest. يعني هي collection عبارة عن of all object كل الحاجات اللي موجودة that contain information اللي بتحتوي على المعلومات. ده جميل. طيب السامبل هي عبارة عن a collection of some objectives, a sample part of a population. part هي جزء من ال population or the subset of the population. So السامبل هي حاجة جوه ال population. تمام؟ How to collect the data. ازاي ان احنا بنعمل collecting للداتا؟ احنا قلنا من تعريف الاستاتستكس اول حاجة ان هي بتعمل collecting للداتا، تجميع الداتا by using the following techniques. في اكتر من تكنيك من خلاله انا اقدر اعمل collecting للداتا. اول اتنين معايا اللي هو السنسس والسامبلنج. في السنسس بيقول لي collecting the data enumeration from all elements in the population من كل الأجزاء اللي موجودة في ال population. It gives actual and accurate results. لازم طبعا تديني نتائج مظبوطة. Time, cost and measurement accurately usually makes census impractical or infeasible. يعني الحاجات زي التايم الوقت والكوستس غالبا مش بتكون موجودة أو مظبوطة في السنسورز. طيب بالنسبة للسامبل collecting the data from some element in the population. هنا some هناك كان بيقول لي collecting data from all من كل ال elements اللي موجودة هنا جزء أو مجموعة منهم. Usually we use sampling to save time and money. Also the population may be destroyed. يعني غالبا احنا ما بنحتاج السامبلين عشان نقيس التايم والماني. من ضمن التكنيكس بتاعت الكولكتنج داتا في بارامتر وفي statistic. طيب البارامتر من ضمن الكاركترستكس او الخصائص بتاعتها ان هي a numerical characteristics of a population. هي بتقيس الحاجات الرقمية بالنسبة للpopulation للمجتمع ككل. Generally the value of the population parameter is not exactly known. يعني غالبا ما بتكون الفاليو او القيمة بتاعت البوبوليشن او المجتمع معروفة. For example, the population mean اللي هي العلامة بتاعت اليو. The population variance اللي هي سيجما سكوير. بالنسبة للستاتستيك هي a numerical characteristics ولكن هنا مش population، هنا بيتكلم على sample. A statistic or estimator is an estimate of the population parameter. For example, the sample mean x bar and the sample variance is s squared. For example, u is estimated by x bar. ندخل بقى على ال types of samples. أنواع السامبلز. عندي random samples و non-random samples. بالنسبة لل random sample بيقول لي فيها إن every element in the population has an equally likely the same chance of being chosen for inclusion in the sample. يعني كل element أو كل عنصر في population هو عنده نفس التشانس او نفس الفرصه ان هو يكون موجود معايا في السامبل، على عكس النون راندوم سامبل بيقول لي فيها some elements and the population have no chance. يعني بعض العناصر في البوبوليشن مش بيكون عنده اي فرصه ان هو يكون موجود and the other has perfect chance for inclusion the sample. والبعض الاخر بيكون عنده فرصه اكيده ان هو يكون موجود في السامبل اللي انا بعمل عليها الاكسبيرمنت بتاعتي. نرجع تاني للراندوم سامبل بيقول لي if we have a random sample we can generalize the result of the sample to the population. يعني لو انا عندي random sample انا اقدر
اعمم الريزلت اللي كانت موجوده في السامبل دي بالنسبه للبوبيوليشن، على عكس النون راندوم سامبل. we can't generalize، ما نقدرش ان احنا نعمم الريزلتس بتاعت السامبل للبوبيوليشن. ندخل في الجزئيه اللي بعد كده. طبعا دي examples او types of random samples. sample stratified cluster symmetric، طبعا الحاجات دي كلها لسه هندرسها. التايبس بتاعت النون راندوم سامبل هي عباره عن موديل انستانت سامبل، اكسبيرت سامبل، كوتا سامبل، شوبول سامبل. في برضو نوعين تانيين من التايبس بتاعت الستاتستكس، اللي هو الديسكريبتيف statistics والانفرنشال statistics. طيب بالنسبه للديسكريبتيف، هي عباره عن basic tools for summarizing and presenting numerical data. هي tools او ادوات رئيسيه من خلالها انا بقدر اعمل تلخيص وعرض للداتا الرقميه. هي مش branch في ال statistics. We can't draw any conclusion about the population directly from the descriptive statistics. يعني احنا مش بنقدر نرسم any conclusion about the population directly بشكل مباشر من ال descriptive statistics، على عكس ال inferential statistics. هي عبارة عن drawing conclusion from data sample can be generalized to the population، اللي احنا بنقدر نعممها على ال population. no limited to sample we draw، ما بيكونش فيه limit أو حدود لما بنيجي نرسم للسامبل. عندي ثلاث مصطلحات: ال univariate data، bivrate، ومالتي rate. أول حاجة هي عبارة عن single variable that is measured for each experiment unit. ده في ال univariate data. البايفاريت داتا هو two variable من اسمها كده by two. آخر حاجة المالتي variable يكون more than two variable are measured on for EU. في عندي quantitative و qualitative. طيب الكوانتيتيف فيها حاجتين، يا اما يكون discrete يا اما يكون continuous. طب ازاي اقدر افرق ما بينهم؟ الديسكريت هو integers countable، ومديني examples ليه. integers يعني حاجات صحيحة ما فيهاش كسور. countable اقدر ان انا اعدها. for example no of children، عدد الاطفال، واحد اثنين ثلاثة وهكذا. ما ينفعش اقول واحد ونص، ما ينفعش اقول ثلاثة الا ربع، مش هينفع. so هي integer، هي اعداد صحيحة واقدر ان انا اعدها. طيب بالنسبة للcontinuous have values associated with real numbers takes any value، اقدر اخد هنا اي قيمة حتى لو كان فيها كسور. uncountable ما اقدرش ان انا اعدها. for examples بالنسبة للتايم temperature income weight and so on. طبعا مش هينفع ان انا عادي ممكن اقول مثلا درجة الحرارة 37 ونص، 37 و4 من 10. ده بالنسبة للكسور. ده كان بالنسبة للكوانتيتيفز أو النمبرز. الكواليتيفز فيها برضه حاجتين: ordinal ونومينال. أقدر أفرق ما بينهم إزاي؟ ordinal من اسمها كده can be ordered، إن أنا أقدر أرتبها. for example the grades هو ضعيف، جيد، جيد جدا، ممتاز، فأنا أقدر أعمل لها ordering أو إن أنا أقدر أرتبها. على عكس النومينال have no natural ordering، ما أقدرش إن أنا أرتبها ترتيب طبيعي. for example the gender، يعني ميل او فيميل، انا هرتبهم ازاي؟ ممكن الميل الاول بعد كده الفيميل او العكس. the colors، اقول الاحمر الاول، طب ممكن يكون في لون تاني، ما مش هقدر ان انا اعمل لهم natural ordering. اخر حاجه في الشابتر في بعض النوتس. اول حاجه بيقول لي according to estimate the volume of business data worldwide across all companies doubles every 1 or 2 years. يعني الداتا ممكن ان هي تحصل لها doubling او تتضاعف من سنه او سنتين. تاني نوت معايا poor data can cost business من 20 for
35% of their operating revenue. الداتا الضعيفه اللي انا بعملها كولكتنج دي ممكن تكلف الشركات او البيزنسز من 20 ل 35% من الارباح بتاعهم. انا مهم جدا وانا بجمع الداتا اكون بجمع الداتا تكون التكنيكس اللي انا بستخدمها تكون تكنيكس موفقه. ثالث حاجه bad data or bad or poor data quality cost US businesses 600 billion annually. يعني رقم كبير جدا. الباد داتا او البور داتا بتكلف بس في الولايات المتحده 600 بليون دولار. ده كان الجزء الاخير من شابتر 1. اتمنى يكون الجزء ده مفهوم. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله.